اوكي، اليوم نبلش نحكي عن الانماس لوجيك ديزاين. طبعا هون نحكي عن part 1 لانه السلايدز كثار للانماس فمقسومين لجزئين. في المرة الماضية حكينا عن الماسفتس، فالآن بهمنا الانماس، جزء من الماسفتس. اوكي، بشكل عام انماس inverter with a resistive load. راح نبلش في الانماس. في عنا عدة انواع من اللودز. اول لود او ابسط لود او اول لود بالتكنولوجي كان هو الريزيستيف لود، يعني عنا الريزيستور كلود. هذا اللي بيكون الانفرتر. كيف اول اشي بدنا نحكي عن الانفرتر هو البيسك building block لأي logical circuit. فبالنسبة للأنماس في عنا هنا resistive load اللي هو R، عنا هنا السويتشنج MOSFET اللي هو السويتشنج أنماس. فطريقة العمل هنا عنا الانبوت، هون عنا الاوتبوت اللي هو VI VO، وعنا VDD قيمة اللوجيك، والزيرو اللي هو قيمة برضه اللوجيك. فعندنا هون logical 0 logical 1 VDD. فطريقة العمل الآن إذا السويتش هذا السويتشنج ماسفت كان مطفي، ما كان عندنا أي تيار بيمشي في الدائرة، ال VDD راح يظهر على الاوتبوت Vout. اوكي، فالفولتج على هذا من النقطة من الريزيستور راح يظهر على هذا النقطة. ف VDD راح تطلع على الاوتبوت اذا كان هون عندنا خلينا نقول open circuit، ما في السويتشز off. فاذا كان عندنا logical 0 السويتش is gonna be off، ما بيكون شغال هذا الانماس. الاوتبوت is gonna be VDD logical 1. اوكي، يعني العكس إذا كان عندنا هون logical 1 يعني voltage عندنا خلينا نقول VDD، VI equals VDD، الانماس راح تكون شغالة، فراح يكون عندنا هون خلينا بدناش نقول short circuit، لكن راح يكون عندنا تيار بيمشي في الدائرة. فراح يظهر هذا التيار، راح يسوي voltage drop على VDD بحيث انه الاوتبوت يكون logical low، خلينا نعتبره 0 volts. اوكي، فراح ينزل هون تيار بحيث انه الفولتج هون راح يكون VDD minus ID times R. اوكي، فهذه الفكرة عندنا هون من ال resistive load. هون عندنا توضيح. MS is a switching transistor NMOS. اوكي، هذا ليش مسميه MS نسبة للسويتشنج transistor. The resistor R is used to pull the output high. اوكي، فهذا عندنا هون pull up resistor اللي هو load. For Vout equals VH which equals to VDD. فهنا VH هو تعريف logical high when MS is off. اوكي، وهذا بتصير بس يكون الانبوت VI equals V low اللي هو 0 خلينا نقول. The size of R and the width and length ratio of switching MOSFET or switching NMOS are the design factors that need to be chosen. فاحنا كديزاينرز بدنا نطلع قيمة ل R وقيمة للويدث على اللينث ريشيو، لأنه زي ما شفنا من الماسفتس الويدث على اللينث ريشيو بتحكم بقيمة التيار اللي بدها تمشي من الماسفت. اوكي، فاحنا مسؤوليتنا ان نلاقي نسوي ديزاين للريشيو هذا، ديزاين للار، بحيث انه يكون الكاركترستيك للماسفت او للانماس انفرتر بالمتطلب المطلوب منه. اوكي،
هاي الآن design of an NMOS inverter with a resistive load. فكيف بدنا نبلش بالديزاين؟ الآن نعرف إنه VR equals VDS. طبعا هذا VDS اللي هو الفولتج ما بين الدرين والسورس which equals to VDD minus R times ID. Okay. الفولتج اللي راح يظهر هون على الماسفت اللي هو VDS راح يساوي الفولتج drop على VDD. When VI equals VLOW, okay, MS is in cutoff, ID equals 0, VR equals VDS which equals to VDD. وهذه الحالة الأولى اللي حكينا عنها. يكون هون عندنا open circuit نوعا ما فما في عندنا أي تيار بيمشي في الدائرة فالفولتج ال VDD راح يظهر مباشرة على الأوتبوت. اوكي وهذا بصير عندما يكون ال VI equals VL logical law. VL must be less than VTN اللي هو threshold voltage. Okay. As a design rule, VL must be 25% to 50% of VTN. Okay. بمعنى آخر كمثال إذا VTN equals 0.6 volts VL must be from 0.15 to 0.3 volts. Okay. هذا إذا احنا احتجنا نختار شو VL. اوكي بشكل عام لازم تكون قيمة VL ما بين هذا الرينج وهذا الرينج. طبعا احنا في الأسئلة وأمثلتنا بنكون محددين قيم بحيث انه ما ندخل في عملية اختيار بهذا الشكل برينج معين. اوكي تكون الأمور محددة عشان يكون الحل دائما مباشر في الديزاينز. The dissipated power by the inverter يعني قديش بيستهلك هذا الانفرتر قديش بيستهلك power P equals VDD times ID فالvoltage source times الكرنت اللي بيطلع من الفولتج سورس بعطينا قديش بيستهلك هذا الانفرتر. طبعا بنلاحظ انه ما في عندنا غير one power supply. الان لو كان عندنا two power supplies نحتاج نستخدم معادلة ثانية. لكن هنا في اللوجيك والديجيتال لوجيك بشكل عام logical circuits دائما عندنا one supply. فالdesign width over length to provide ID when VR equals VL. Okay. when VR equals VH ما عندنا اهتمام بالسويتشنج ماسفت. اوكي لانه الاوتبوت راح يظهر هون. الان السويتشنج ماسفت لازم يكون الديزاين للويث على اللينث بحيث انه يمشي عندنا تيار معين هون بس يكون V out يساوي V out. اوكي وهذا طبعا ال ID يعتمد على ال power requirement. To design the width على length, we need to check the operation region for ID. Okay. فزي ما شفنا في عنا two operating regions في عنا saturation والactive region أو اللي سمينا triode region أو بعض السلايدز كان مكتوب فيها linear region. احنا هون راح نسميه الاكتيف ريجن وبعض الاحيان نقول عنه ترايود ريجن. بحبش استخدم كلمة linear ريجن زي ما شفنا في السلايدز هو واقعيا مش linear. for VDS اكبر من saturation voltage بيكون عندنا saturation region نستخدم هذه المعادلة ل ID شفناها المحاضرة الماضية. اذا كان VDS اقل من saturation voltage بنكون في الاكتيف ريجن أو الترايود ريجن ونستخدم هذه المعادلة. طبعا هذه المعادلة تكتب في أكثر من شكل. في السلايدز الماضي كانت كان over 2 times هون بدل ما 2 كان هون كان عندنا الاثنين هذول رايحين مع بعض كان kn times VGS minus VDN times VDS over 2 وكان هون عامل مشترك يعني VDS كان طالع من هذول الاثنين فكان عندنا KN times يعني هون عندنا big parentheses
VGS minus VTN minus VDS over 2 times VDS. اوكي. فبتقدروا دائما تستخدموا المعادلة الأسهل للحفظ. طبعا بعد فترة راح نستخدم هذول المعادلتين كثير بحيث انه راح تحفظوهم. الآن الاعتماد هنا بالنسبة للويدث على length هو داخل كيان. كيان equals كيان برايم اللي هو الترانسكوندكتنس، وهذه قيمة تعطى من خلينا نقول المصنع تايمز الويدث على length، وهذا الجزء اللي احنا بنحدده في الديزاين تبعنا. اوكي. الآن بس نحدد الويدث على length لأنه مضروب هون وهون. الويدث على length هو بيحدد قيمة هذا التيار. اوكي. يعني إما بدنا نزيده بنزيد الويدث على length، بدنا نقصه بنقص الويدث على length. The resistor, the load resistor is chosen to limit the current when VR equals VL. Okay. فهذه نقطة ثانية من الديزاين. الآن R قيمته لازم تكون محدد عشان تحدد التيار اللي بيطلع من VDD، بس يكون ال output low. يعني هون إذا كان ال output low هون عندنا VDD راح يمشي تيار. فقيمة R هي القيمة اللي بتثبت هذا التيار. Okay. For VR equals VDD minus R times ID اللي هو الفولتج دروب على R، هذا لازم يساوي ل VL. Okay. فبنقدر نلاقي R equals، بس نقول RID للجهة هذه، بنقول VL للجهة، بصير عندنا VDD minus VL equals R times ID، منقسم ID على الجهة الثانية، بتصير عندنا هذه المعادلة R equals VDD minus VL over ID. فهون بتطلع لنا قيمة هذا الريزستور load resistance اعتمادا على القيم هذه المحددة في الدائرة. okay. وطبعا ID بتتحدد عن طريق ال required power dissipation في الانفرتر. اوكي. في طريقة ثانية بنقدر نسوي load visualization. إذا كان عندنا هذه ال operating line للماسفت، بنعرف إنه هون عندنا saturation region وهون عندنا triode region، الكرف region هون تحت. نقدر دائما نلاقي current هون في المعادلة هذه، بس الفولتج يساوي الصفر اللي هو VDS، هون VDS versus ID، أو نلاقي المحدد هذا بس يكون عندنا ID يساوي الصفر. اوكي. فبنرسم خط بينهم، هنا هذا بنسميه اللود لاين. فحسب البايسنج للانماس نقدر نشوف احنا في على اي خط شغالين. إذا VDS تساوي صفر، هون عندنا IDD minus VDD minus R times ID equals 0. فعندنا بنقول هاي للجهة الثانية، بصير عندنا VDD equals R times ID equals VDD over R. فهذا بعطينا النقطة هذه هون. اوكي. لا، الحالة الثانية إنه ID يساوي الصفر على الخط هذا تحت، بضل عندنا VDS equals VDD، فهون بنحدد VDS لقيمة VDD، بعدين نرسم الخط بينهم. اوكي. الملاحظة هون إنه بدنا نلاحظ إنه دائما الماسفت السويتشنج انماس شغالة في الترايود ريجن أو في الأكتيف ريجن. اوكي. اللي هو هذا الريجن هون. اوكي. بغض النظر عن أي خط نشتغل فيه. اوكي. خلينا نشوف مثال. Design an NMOS inverter with a resistive load for VDD equals 2.5 volts. يعني هون عندنا 2.5 volt logic and P equals 0.2 milliwatts with VL equals 0.2 volts. Assume Kn equals، طبعا هذه الثوابت خلينا نقول من المصنع بتيجي انه هذا الاشي اللي بيقدروا يطلعوه بالنسبة للإلكترون موبيليتي في الأنماس، وهذا الثريشولد voltage. ف VTN equals 0.6 volts. Kn prime equals 100 microamps per volt squared. اوكي. فأول خطوة بدنا نلاقي التيار اللي لازم يمشي في الدائرة ID من ال power required. ف ID equals P divided by VDD which equals to
0.2 milliwatts. Okay, milli times 10 to the negative 3 divided by VDD اللي هو 2.5 volts. بيطلع لنا ID equals 80 microamps. طبعا هذا ID بيمشي في الدائرة بس يكون عندنا الاوتبوت low. Okay, V out equals VL اللي هو equals 0.2 volts. الاوتبوت هاي زي ما شفنا واضح انه الاوتبوت هاي راح يكون نفس قيمة VDD اللي هو 2.5 volts. فما بكون عندنا تيار يمشي في الدائرة. الآن بدنا نعرف أو هون طبعا هذه بس للتأكد، بعدين احنا خلص راح نعرف انه دايما السويتشنج ماسفت شغال في الاكتيف ريجن. الساتوريشن ريجن في هاي الحالة خلينا نقول الساتوريشن ريجن راح يكون VGS minus VTN. VGS اللي هو الفولتج ما بين الجيت والجراوند راح يكون 2.5 volts، يعني we're applying a logical high على الانبوت عشان يطلع لنا logical low على الاوتبوت. فعندنا 2.5 volts minus الثريشولد voltage بعطينا 1.9 volts، فهذا الساتوريشن voltage. الآن نشوف VDS هل هي أقل من هذه القيمة ولا أكبر؟ إذا كانت أقل بنكون في الأكتيف ريجن، إذا كانت أكبر من هذا الساتوريشن أو تساوي هذه القيمة بنكون في ال saturation region. ف VDS equals اللي هو VL okay, which equals to 0.2 volts. هذا 0.2 volts أقل من saturation voltage، يعني احنا شغالين في الأكتيف region. okay. دائما السويتشنج NMOS is operating in the active region. okay. ما نحتاج نسوي هذا التأكد، لكن هنا للتوضيح من خلال المثال تأكدنا من الريجن اللي شغالين فيه. اوكي فهنا بتكون أوضح إنه في عنا هنا 0.2 volts، بس يكون هون عندي ال VL equals 0.2. هذا VDS. الانبوت راح يكون VH اللي هو يساوي لقيمة الباور سبلاي 2.5 volts. اوكي لقينا IDD بناء على الباور requirement. تأكدنا إنه saturation voltage اللي هو VGS الفولتج هذا اللي هو 2.5 minus the threshold voltage طلع أكبر من VDS، يعني VDS في أقل من saturation voltage. احنا شغالين في الأكتيف ريجن. اوكي فبناء على هذا بنقدر نستخدم الأكتيف ريجن equation ID. okay ف ID equals Kn over 2 times, or Kn prime over 2 times W over L times 2 times VGS minus VTN times VDS minus VDS squared. أو بنقدر نستخدم المعادلة اللي احنا شفناها المرة الماضية، هي نفس هذه المعادلة، بتكون Kn prime times ال width على ال length بدون الاثنين هذه times VGS minus VTN minus VDS over 2، يعني هون تكون مقسمة على 2 ضرب VDS برا. اوكي فما بتفرق أي معادلة بنستخدم، فبنعوض هون ال 80 مايكرو أمبس اللي لقيناها ل ID تساوي 100 مايكرو أمبس per volt squared اللي هو 100 times 10 to the negative 6. هذه تقسيم 2 ضرب ال width على ال length ضرب 2 times VGS هون راح يكون 2.5 minus the threshold voltage 0.6 volts times VDS اللي هو 0.2 minus VDS 0.2 squared. اوكي هون بيطلع عندي كلهن ارقام، هون رقم، طبعا المايكرو مع المايكرو بيروح على الجهتين ونقسم كل هذه الارقام على الجهة الثانية. بيطلع عندنا ال width على ال length ratio هون على الجهة الثانية بيطلع عندي قيمة اللي هو 2.22، يعني ال width على ال length equals 2.22. بمعنى آخر ال width على ال length equals 2.22 divided by 1. فال width بده يكون 2.22 أضعاف ال length. اوكي حتى يمشي عندنا هذا التيار ID. بس للتوضيح بدي أرسم هون ال dimensions للماسفت. اوكي
اوكي، والويث على اللينث هو إذا هون عندنا n بلس وهون عندنا n بلس طبعا، وأنا بس نحكي عن الويث على اللينث هو المنطقة هذه بالنسبة للchannel. اوكي فهذا الجزء هو اللينث L، وهذا الجزء اللي هو الويث W. اوكي، فطبعا دائما نتخيل انه كل ما زاد الويث بهذا الاتجاه بصير عندنا مجال اكثر للتيار يمشي اكثر، لانه الالكترونز راح يمشوا هون في القناة هذه. اوكي، فكل ما كان اللينث اقل كل ما مشى تيار اكثر. اوكي، فالويث بنزيد الويث بنقلل اللينث حتى يمشي تيار اكثر، بنقلل الويث بنزيد اللينث حتى يمشي تيار اقل. اوكي، فاحنا دائما نحكي في اي ديزاين في السي ماس في الان ماس اي شيء فيه ماسفيتس، دائما بالديزاينز بنحكي عن width على length ratios ما بين width والlength. اوكي، فهون ممكن يكون بمعنى آخر لو كان عندي width 2.22 micrometers، length راح يكون 1 micrometer. اوكي، الآن بضل عندنا الجزء الثاني من الديزاين. الآن لقينا حجم الأنماس، ضل عندنا اللود ريزيستنس قيمته. ف R equals زي ما بنعرف VDD minus VL على ID. اوكي، هذا نسبة انه هون عندي logical low، في عندي تيار معروف الآن بدي يمشي هون، بدي الاقي قيمة R اللي بيثبت هذا قيمة هذا التيار. ف VDD ناقص VL تقسيم R يساوي IDD، بمعنى آخر R equals VDD minus VL على ID أو IDD. 2.5 minus 0.2 divided by 80 microamps equals 28.8 coulombs. اوكي، فالآن صار عندنا الديزاين كامل بالنسبة لل NMOS inverter with a resistive load. اوكي، طبعا هون نقدر نستخدم ال load line analysis. طبعا بنلاقي انه الكروسنج هون راح يكون اللي هو VDD 2.5 volts. الكروسنج هون راح يكون قيمة ID بس يكون VDS يساوي 0. اوكي، وبعدين بنلاقي هذا البايسنج، فعندنا هون البايسنج على VGS. طبعا هذول خطوط VGS هون يساوي 2.5 هذا الخط. اوكي، now in example 2, redesign the same logic gate in the previous example to operate at a power of 0.4 milliwatts. اوكي، فبدنا نستخدم نفس الديزاين الموجود، بس بدنا نغير انه يكون عندنا الباور مختلف 0.4 ملي وات بدل ما هو 0.2 ملي وات. فضاعفنا هون التيار. اذا ضاعفنا التيار واضح انه راح يتضاعف، ضاعفنا الباور، واضح انه راح يتضاعف التيار من المثال الماضي. اذا ضاعف التيار راح شغلتين يصير عندنا، ينزل الريزيستنس. اوكي، وراح يصير الويث على اللينث ريشيو أكبر عشان يمشي تيار أكثر. أوكي، فبنلاحظ هون تضاعف الويث على اللينث ريشيو نسبة لضعف التيار. فعندنا 0.4 times 10 to the negative 3 divided by 2.5 عندنا 160 microamps مقارنة مع ال 80 microamps. باستخدام هذه المعادلة يعني بالأخير ما بنرجع نتأكد إنه في أي ريجن شغال، خلص السويتشنج ترانزستور شغال دائما في الأكتف ريجن. فعندنا هذه الأكتف إيكويشن للتيار، فعندنا 160 micro equals 100 micro divided by 2 times the width على length
times 2 times 2.5 minus 0.6 times 0.2 minus 0.2 squared اللي هو هذول VL. بيطلع لنا الويدث على length equals 4.44 divided by 1. فبنلاحظ انه صار الويدث على length ضعف اوكي نسبة لتضاعف التيار. لان عندنا R equals 2.5 minus 0.2 divided by 160 microamps. هذا بعطينا نص الريزيستنس اللي هي 14.4 كيلو اومز. اوكي الان خلينا نشوف كمان مثال example 3. Design an NMOS inverter with a resistive load for VDD equals 3.3 volts and P equals 0.1 milliwatts. With VL equals 0.2 volts, assume Kn prime equals 60 microamps per volt squared and VTN equals 0.75 volts. Okay. زي ما حكينا هذول بكونوا معطيات من المصنع. احنا علينا ان نسوي ديزاين للويدث على اللينث resistive load value. طبعا من الباور requirement 0.1 milliwatts نقدر نطلع ID equals 0.1 milli divided by 3.3 volts لأن هون عندنا 3.3 volt logic. هذا يساوي 30.3 microamps. Okay. طبعا هون عندنا عملية تأكد ردينا عندنا هون بس عشان تكون واضحة الفكرة انه حتى لو غيرنا الفولتجز دايما نشتغل في نفس الأكتيف region. VSAT equals VGS minus VTN which equals to 2.55 volts فهذا saturation voltage. VDS راح يكون قيمته مساوية ل VL. okay. VL راح تظهر على الاوتبوت فعندنا 0.2 volts ف 0.2 volts أقل من الساتوريشن فولتج. احنا شغالين هون في الأكتيف ريجن. اوكي فالآن نقدر نستخدم ID equals Kn times the width على length times 2 okay times VGS minus VTN times VDS minus VDS squared. عوض القيم هون عندنا التيار 30.3 مايكرو امبس اوكي وهذه 60 مايكرو اللي هي الترانس كوندكتنس. فدايما المايكروز هذول بيروحوا مع بعض divided by 2 times هون عندنا 2.55 اللي هي الساتوريشن فولتج اللي هو VGS minus VTN times 0.2 minus 0.2 squared اللي هو VL. هون الويدث على اللينث بيطلع لنا 1.03 divided by 1 فتقريبا الويدث واللينث متساويين في هذا الانماس. اوكي بضل لنا الريزستيف لود R. R equals VDD minus VL over ID which equals to 3.3 volts minus 0.2 volts divided by 30.3 microamps. Okay. هذا يساوي 102 كيلو أومز. Okay. فالآن لقينا R. اوكي اليوم بنوقف هون. اليوم المحاضرة الجاية بنحكي عن الانماس on resistance و I think بنبلش نحكي عن ال noise margins.